عمرني ما مشيت للشعوذه، ولكن على قبلك بالله على خليتك حاط سروالك في وسط الشارع كتشطح. لا انا الشيطان اختي، لا الشيطان يسمعني. والله على خليته حط سروالو في الشارع كيشطح. culotte culotte كنت كتلبس سروال منه اللحم يا الحم. السلام عليكم la famille، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الاخوان، هاد السيدة بغات تيستي واحد السيد. اش بغيتي تيستي اختي؟ شحال دوزتي معاه؟ هاد السيد مدوزه معاه 5 سنين وهو صغر مني، ورغم ذلك انا كنت نقول له بعد مني، هو قال لي انا قابل عليك واخا كبير، انا كصغير عليك. ورغم ذلك مدوزه معاه 5 سنين، ودابا هاد الايامات شفتو حملت منه وطيحت، حملت منه وطيحت، ودابا راني حامله منه وما دار معايا حتى حال، ما بقاش كيجاوبني في التليفون. بغيت نتصل نعرف شنو شنو خص كاين؟ راسو. انت حملتي يعني وهو قال لك خليه ولا؟ درت جوج كورطاجات والثالث ها هو حامله به، قال لي هذا دبري محينك. والدين الدراري ما تحيدوش، ربي ما تيبغيش هادشي، خاصك تحيد خليه. لا، قال لي هذا ماشي ولدي، هذاك ولد امه، هو عارفه هو ولدك. يقول لي انا عارفه ولدي ولكني ولد امه ماشي ولدي انا. ولد امه بحال هاد ولد امه؟ غير ولد امه. زعما انت جايبها من قنت اخر؟ لا، كيقول لي هو ولدي ولكني انا ما غنعترفش به، ولد امه. ولد امه. بوحدو، غير امه بوحدها. فهمتك. هي النمرة خصني عطيتينا؟ هذه هي النمرة. الكاميرا خصني ندوريكم. ولا مدوزين انت وياه؟ مدوزين. شحال 5 كنتو كتلاقاو من النهار؟ بزاف. ديما. ديما انا وياه في الدار بحال راه مجوجين. السلام عليكم خويا العزيز، كي داير؟ ça va؟ عليكم السلام خويا، كي داير؟ ça va؟ الله يحفظك، الله يحفظك خويا العزيز. حنا واحد الشركة ديال livraison internationale ديال les cadeaux. كيفاش هاد الشركه؟ حنا خويا العزيز، انا خدام livreur، واحد السيدة صيفطت لك واحد les cadeaux، بغينا نسولك واش هاد النمرة ديالك ولا لا. هاد السيدة ملي صيفطت لك خويا هادي النمرة ديالك. واحد السيدة صيفطت لك les cadeaux، بغينا نسولك خويا العزيز، كان عندها واحد الشرط قبل ما تشد لي هاد les cadeaux تعطيهم لي، قالت لنا سولو شكون الانسانة في النظرية ديالو تقدر تصيفط له هاد les cadeaux الزوينين وغاليين، تعطينا سميتها، زعما السمية ديال شي انسان انت في حياتك. ضروري تعطي السمية ولا؟ ضروري خويا العزيز باش تاخذ les cadeaux. هي معاكم ولا؟ معانا. خويا حتى انا مجوج، فهمتي؟ مزوج؟ ما يمكنش. شو سميت مرتك؟ سميتها فاطمه. شو سميتك؟ سميتي سكينه. واحد فاطمة تهضر معاك اخويا العزيز، جات لعندنا. ياك هذه هي ديالك فاطمه؟ شكون هاد فاطمة؟ شكون هاد؟ شكون هاد فاطمة؟ دابا صافي 5 سنين ضربناها في ال zéro، الكورطاجات اللي عملت معاك، ودابا راني حامله عندي 4 شهور، دابا هادشي حاملة؟ كامل ضربته في ال zéro. هذه هي كنبغيك وثق بيا حبيبه وما تخرجيش حاملة؟ حبيبه، وانا كنبغي كنتزوج بيك وما عنديش المشكل في l'âge، ما عنديش مشكل. انا اصلا ما كنولدش بعدا، شوية انا حامل. كيفاش؟ قالت لك انا تولدش. اصلا ما كنحملش. ها ها. كنولد. ها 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 ها. انت ما كتحملش، انت يعني تولد حماره تولدها، وانا غنوريك، انا غنوريك العيالات علاش قادات، انا غنوريك العيالات علاش قادات. صافي، انا غنوريك العيالات علاش قادات. عمرني ما مشيت للشعوذه، ولكن على قبلك بالله على خليتك حاط سروالك في وسط الشارع كتشطح. لا انا الشيطان اختي، لا الشيطان يسمعني. والله على خليته حط سروالو في الشارع كيشطح. سروالو ما هو في خير، اسمعني اختي، حيت سروالو والله ما هو في خير. واش منيت؟ باش تحري ليا في المفلس الشعوذة. واخا ماشي مشكل، قال لك الا حلفوا فيك الرجال بات ناعس، والا حلفوا فيك العيال بات واقف ولد الناس. علاش بات واقف؟ ما عندوش فين ناس. خليه يهضر، خلي هاد الحمار يهضر، وهضر الكلب هضر. قلت لك اختي ما تنولدش، انا مربي. انت تولد حماره، قلت لك يا البرهوش، كنت قابله عليك وكنصرف عليك، كنت كنصرف عليك، ما فيكش الحياة يا الحمر، ما عندك حتى درهم كيدور في الجيب، وكنت كنصرف عليك ونكسيك وندير لك المستحيل باش نبينك قدام الناس، اما انت كنتي غير مشرد، ما عندك حتى السروال تكسابو، culotte culotte كنت كتلبس السروال منه اللحم يا الحمار. عقلتي فاش جيتي سبردلتك متقوبه ورجلك خارج منها وقلتي لي خاصني شي صباط واخا غير 50 درهم، عقلتي نمشيو لبني لهذا الكاساباراطا ناخذوه، عقلتي باش قلتي لي نمشيو ناخذو من الجوطيه كاساباراطا شي صباط على 50 درهم، عقلتي؟ ومشيت وديتك للمول وشريت لك سبردينه والتشاندار وكسيتك من القاع الراس وزدتها لك بالماكله وبقيت كنصرف عليك. عاقل ولا ما عاقلش؟ شنو كان كتصرفي عليا داكشي؟ شتي تبغيني؟ كنبغيك على حقاش انت ما فيكش الرجولة، ماشي راجل. كترضى بالعائلة تصرف الرجولة عليك. منذ الطفولة. ما فيكش الرجوله. قطع قطع على هاد اصبري الحمار. اختي، اصبري اختي. قطع على هاد الحمار، قطع عليه. اختي اختي اصبري. قطع اصبري. عليه. اصبري لما تصبري. قطع عليه. أي صافي، صبري صافي. أختي، انا غنوريه، انا اصبري أختي، غنوريه. اصبري. صافي قطع عليه. اصبري. ديري. صافي قطع على هذا، ما باغيش نهضر مع هاد الحمار. ماشي راجل. لا تجرو انت، تجرو انت، تجرو وانت تجرو. انا الفلوس اللي طاح اللي صرفتهم عليه غنصرف عليك ال double، وغنخلي دين امك في الشوارع تاكل من سطول الزبل يا الحمار. وعقل يا الحمار، والله يا دين امك على وريتك، والله يا دين امك على عرفتك العيال اش كيديروا. وعقل فيها، قطع على دين امك. اصبري اختي، الله يحفظك اختي، خصنا نصالحوكم، الله يرحم الوالدين، اصبري. انا كنتعصب. الله يحفظك، ما تعصبش ما تعصبش اختي، تعصبش. اخويا ديك فهمتي. اختي بغيت نطلع هادشي. قلب على بواش شكون هو. هادشي عندك ما تيطلعش. المهم ما عليناش، انت سمعيني اختي، هو نحاولوا اننا نديروا معاه الحل، زعما الا تلاقاو وتفاهموا شي ديال السحور وكذا. ما خدامش اختي، راه والله ما خدام. هذا ما معاه حتى حل، هذا معاه سواسه، هذا اللي يقولوا الفقهاء سواسه. وراه عندي اربعه، والله تا غنحمق دين امو. عندك اربعه؟ وربي غنحلق دين امو، غنحمق دين امو. عندك اربعة الفقهاء؟ اه، اربعة الفقهاء سواسه. طنجه عامرة غير بسواسه، بين غير الحبه. حيد بالك، حوايجو عندي، وحوايجك خانزين عندي، العرق ديالك عندي، خسرك عندي مخانزين. والله يا امك لا الا عاسر تنعس دابا. دابا قلب الفراشة فين تنعس في الزنقه، قلب الفراشة، وجد الفراشة، وجد الفراشة، قلت لك وجد الفراشة. الفراشة اختي، واش هو غيبيع ويشري؟ الفراشة فاش غيبقى ينعس مع في الزنقه؟ واش يبيع ويشري؟ حيد حوايجو. والله يا مو باش منا غنحمقو، هاكو داير البلاصة مع الشمكاره فاش ينعس. علاش تحمقي؟ هو مسكين تيبغيك. حيت يستاهل الحماق هذا، يستاهل الحماق من الاخر. اسمعيني اسمعيني، هادشي راه تيعاقب، تحمقي هادشي الحبس. نمشي للحبس؟ مشاو للوالا، بقاو عاد السواله. واخ دابا نوري دين امك، وعقل مزيان، وعقل مزيان، نوريك جبال اش كيديروا. عقل مزيان، جباله الباله، وعقل على جباله. الله يرحم الوالدين. عقل طنجاوه اش كيسواو. انتينا حسبت راسك راجل، وانا غنوري لدين امك. طنجاوه رجال عليكم، رجاوه. تحية لطنجاوه وطنجاوه، وما كاينش من احسن من طنجاوه، بيبه طنجاوه. المغرب كامل، تحية للمغرب كامل، تحية للمغرب ديالنا، وتحية لمحمد السادس. الله ينصرك. وطنجه وطنجه وطنجه. اختي دابا اسمعي، ديري ماشي، الله يرحم لك الوالدين. هادشي راه ما هو ما بغاش يدير الحل، وانا راه حتى نخاف من هادو اللي تيكونوا دايرين الحجبان بحال هكا، الله يرزيتك كنخاف منهم. شوف لا ماختي، راه هو عارفني اش كنسوي، والله يا دير خويا وركبتو على المغرب كامل في القلب من طنجه. صافي قطع اخويا، الله يبارك. تقول لك هي اختي صبري، الله يرحم لك الوالدين. ما صبري اختي، خويا هادشي اللي درتي ما بلا ما والو، راه حلفه فيك. اختي ولدي هذاك قلت لك انا بدا الولد. شي ولد شو اسمعيني اختي، وهو ماشي ولد اختي، عاقر هو، ما كيحملش ما تيولدش. نمشيو نديرو له التحاليل. قلت لك واش دير له التحاليل؟ تمشي معايا ندير لك تحاليل، انا اللي غنخلص التحاليل كما خلصت عليك هذه شحال وانا نصرف عليك. كيفاش؟ قطع اخويا، قطع. هذا راه خويا العزيز، اسمح لينا اسمح لينا، الله يرحمك. هذا اختي عاود خويا، شوف اسمعني. صبري دوري اختي شوية وكا، واخي تهدني الله يحفظك. اخويا العزيز، فينك نجيو عندكم نحلوكم هذا المشكل، الله يرحم الوالد. بغيناك تتادب شي دابا هبط لخويا من الرباط. الرباط وراه المربط غيجيبك، المربط انت في الرباط، وغندير لدين امك المربط في رجليك، انت غتشوف العاصمة، وانت غتشوف. والمربط اصلا كاين في رجلك، وغنزيد نكمل على دين امك. يلاه بقينا نتسناك. يلا يومين هو معايا، عاد يومين باش تفارقنا، يومين هو غنجيبو. شنو كديروا في هاد اليومين؟ شنو جالسين بحال المراة وراجلها في الدار. مرا وراجلها الصباح جاي. صافي الله يهديكم بجوج، ما فهمتش انا. خويا العزيز الله يرحم الوالدين، بغيتي تحل هذا المشكل نتلاقاو دابا مع 10 الليل. نعم اخويا نعم، وانا 10 راه باقي. خويا tester قلب شوف شكون ياك. قال لك ديري test ولد من وصافي. الولد غنربيه، الولد غنربيه، ولا عمرك حلمتي تابيه، وراه ولدك وانت عارف هذا الشيء، وعمرك لا شتيه. وعندي ولد ما عنديش بنت، والله لا عمر لك شتيه ولا حلمتي به، ما عمرك غتشوف حتى وجهه، وغتجي نادم وغتبكي انا باغي ولدي، وما عمرك غتشوفه. وبربي لا شتي دين امك الولد ولا شفتي حتى الصباع د رجليه. صافي خويا العزيز اسمح لينا، الله يرحم الوالدين، ما فهمتش انا. غنعيشو احسن. انا غير مسؤول على هادشي، انا تيستيت لكم، دبروا راسكم، انا تنتلاقاكم test. قال لك الا كان ولدو ياخذو. صافي غنديرو التحاليل من غدا، غندير معاه تحاليل. جوج اخويا يدير معاه التحاليل. انا نخلص خبره، انا غنخلص خبره. هي تخلص خبره. صافي كان ولدي مرحبا. صافي انا اللي غنخلص. يلاه خويا اسمح لي تلقى معها الحل. شوف خويا عزيز، تلقى معها الحل باش ما تلقاش مشاكل. المهم انا صافي. ما عطاك الحل دابا. دي يعطيها ليه هو، ما يعطيها ليه هي، ما تعطيش ليه. خويا اسمح لينا، صافي خويا قضي غرض مع الله يعاون. يلا خويا اسمح لي. يلا. اختي واش هادشي كامل دوزتوه؟ هادشي كامل دوزناه وكثار. دابا ما تسحريش المول خلاتي. لا نسحر له، علاش ما نسحرلوش؟ علاش تسحري؟ صافي انا هو عارف، هو عارف. انا غير مسؤول على هادشي. راه فايت لو وقع دار بحال هاد المنظر وجا تيرغب ويزاوج وكيبوس لي رجلي في وسط الشارع، وكنعفط عليه كنقول له يا الحمار، كيقول لي انا حمار. هو وعارفني اش كندير ومازال تيقلب عليا. دابا غنحمقو واخا يرجع ما غاديش نعطيه وقت. انا باغا باينة فيك يبقى في الشارع ياكل ولا ما مسطل. تقدر ديرو ليه. انا باغا ياكل مسطل الزبل. ما تقدرش ديريها، انا عارفك بنت الناس وما دير. صافي واخا ديرها. أخويا، أنا عييت. خصي دوزي معايا ان شاء الله. غطي لي وجهي وماشي مشكل. كامل ما غطيوش لك وجهك. غطي لي غير وجهي وندوس معاكم ماشي مشكل. مرحبا اختي. ولكن الوجه ديالي ما لا ما يبانش. يبانش اختي. الاخوة اللي بغيتي عندنا الاول commentaire تلقاو الانستغرام، مرحبا بكم كاملين. انا غير مسؤول على هذا الشيء. شكرا، الله يعاون.